Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ar-Rahman, word by word, part 2, Ayahs 6 to 10. First, let's review what we have learned previously. Ar-Rahman, Allama al-Quran, خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. Now, let's review what we will learn together. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. Now, let's learn Surah Ar-Rahman together, word by word. والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والنجم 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 والشجر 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 يسجدان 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 والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء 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 رفعها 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 ووضع ووضع الميزان ميزان ميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا ألا تطغوا في الميزان ميزان ميزان في الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن وأقيموا الوزن وأقيموا الوزن بالقسط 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 ولا تخسروا ولا تخسروا ولا تخسروا الميزان ميزان ميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام. Now, let's review what we just learned. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. Jazakumullahu khairan for watching, and please subscribe.